ماينكرافت لكن هتحدي الستريمر دوت، ولو فاز عليا ههديله 10 انتسابات لقناته. يلا بينا هنزير. طيب المشكله ان انا مش بعرف ابني، هو اللي اختار اللعبه مش انا. انا ما بعرفش ابني. طيب بس كده شويه موشن هدي هنا. اوكي لغايه دلوقتي مش وحش. ثاني جيبه قدامي عشان اشوفه، بس خليه في وشي كده. بص لي كده يا ابني. ماشي راسه حلوه كده، انا خير. اوكي سؤال. اوكي هنا كده يعني كده شكله احول شويه. مش مشكله شغال حلو. هو انا عملته بالعكس ليه؟ مش مشكله عادي. يضل دي عليه ملحقتش. بس كده السلة شكلها حلو جميل. بصور ثانية عامل ايه؟ بسرعة. طيب حطيت كراون ملحقتش بس ماشي. ايه ده؟ شفيق اتحول خنزير؟ ايه ده هو ده اللي عمله؟ هو عمل ايه؟ هو ايه ده؟ احمد والله نو تايم. بيقول الوقت خلص من عنده ملحقش يعمل حاجة. ايوه انا اهو. الله عليا. ايه ده؟ بص هليكوبتر بوست فست. طيب انا انتوا برضه 5 منتسبين عشان الواد كان حلو وبيضحك. لو عايزين تتفرجوا على البث بتاعه ده تويتش بتاعه.